Bonjour mes chers élèves, j'espère que vous allez bien. Donc, في هذه لا فيديو هذه ان شاء الله جيتكم بواحد المنهجيه مضمونه انك باش تجيب بها 8 ديال النقاط ديال الامتحان المحلي، او الا دوزتي بها الفرض في القسم ان شاء الله غتجيب 20 sur 20 الا تبعتي هذه الخطوات اللي كنقول لك. وهذه المنهجيه هذه صالحه لاي لتر دو دوموند دوتوريزاسيون، فاش يقول لك لو بروف كتب لي رساله باش تطلب الاذن من المدير ديالك او من واحد الرئيس اكسيتيرا باش يعطيك لوتوريزاسيون باش يعطيك الاذن، دونك تقدر تستعمل هذه المنهجيه. دونك قبل ما نشوفوا المنهجيه اللي بريباريت لكم غادي تشوفوا معايا لو سوجي، نص الموضوع. غناخذوا مثال وغنوريكم الطريقه كيفاش كتكتب رساله انطلاقا من السوجي اللي كيعطيك. دونك قالوا لنا vous avez décidé، قررتوا لو فيرب ديسيدي، tu as décidé قررتي، vous avez décidé يعني انت ان جروب ديال لي زيليف غالبا d'organiser des activités sportives، قررتوا انكم تنظموا واحد الانشطه رياضيه dans votre établissement في المدرسه ديالكم. فوالا هذا هو نص الموضوع. دابا ندوزو لا كيسيون، كاين اللي ما كيميزش ما بين سوجي و لا كيسيون. دونك ندوز دابا لا كيسيون. شنو اللي مطلوب مني؟ Vous écrivez une lettre au directeur. من هاد لا فراز هادي غادي نفهم انا باللي كاينين طرفين في هاد لا لتر، كاينين نو حنا وكاين لو ديريكتور، كاينين حنا لي زيليف و الطرف الثاني لو ديريكتور. نو غنكونوا حنا هما لي ميتور، المعلومات ديالنا غيكونوا هنا، ولو ديريكتور هو لو ديستيناتير ولا لو ريسيبتور، هو المرسل اليه، المعلومات ديالو غيكونوا هنا. مزيان، باعتبار هادو كيتسموا لي كوردوني دو ليميتور وهادو اللي كيتسموا لي كوردوني ديستيناتير. مزيان، دو فوتر كوليج يعني المدير ديال المدرسه ديالك، يعني انت ملي غتكتب مسيو لو ديريكتور دو كوليج غتكتب السميه ديال المدرسه ديالك. بوغ لوي دوموندي هادشي دابا بوغ لوي دوموندي اكسيتيرا هو اللي كنعمروا به الفراغات هنايا في لو كور. الا شفتوني انا خليت لكم واحد السطر من هنا كتاخذ باش تعمر داك السطر. دونك غناخذ داكشي اللي من ورا بوغ لوي. كاينه دوموندي لوتوريزاسيون d'utiliser surtout هاد لا فراز هادي باش تطلبوا منو الاذن ديالاش. ديجا انا كنكتب لك لوتوريزاسيون وهنا كنخلي لك الاذن ديالاش. دونك utiliser les terrains de l'établissement، انكم تستعملوا دوك التيرانات او دوك الملاعب ديال المؤسسه، الملاعب الرياضيه، يعني عطاكم اذن باش تستغلوا دوك الملاعب الرياضيه باش ديروا لي زاكتيفيتي سبورتيف ديالكم. نبداو على بركه الله. اول حاجه خصني نعرف بان لا لتر دو دوموند دوتوريزاسيون سي اون لتر كونفونسيونيل، هي رساله اداريه. دونك elle doit comporter 8 éléments كيخصها تضمن 8 ديال العناصر: le lieu et la date, les coordonnées de l'émetteur, les coordonnées du destinataire, l'objet, la formule d'appel, le corps, la formule de politesse et la signature. كيف ما كتلاحظوا هنا عندنا 8 éléments. On commence toujours par le lieu et la date. دونك عزيزي التلميذ عزيزتي التلميذه ما خصكش تضيع هاد اللعيبات اللي كيكونوا ساهلين. دونك ملي كنقول لو ليو، المدينه اللي كتبت فيها انا الرساله، كنتي ساكن في كازابلانكا كتب كازابلانكا، كنتي ساكن في اكادير كتب اكادير، كنتي ساكن في صالح كتب صالح. تحيه للتلاميذ ديال جميع المدن المغربيه من هذا المنبر. دونك كنشوف السوجي واش عطاني شي معلومه على المكان، لا قال لي المدرسه ديالك. دونك المدرسه ديالك كتكتب المدينه فين جيتي. حنا ليكزومبل ديالنا سي صالح باسكو جابيت موا ميم ا صالح. تقدر تكتب غابه كازابلانكا، غير ملاحظه بسيطه كتب ماجيسكول، ديما الحرف الاول يكون ماجيسكول في السميه ديالك والكنيه ديالك والمدينه. ملاحظه مهمه، كاين شي اساتذه اللي درتي اس مينيسكول غيضرب لك عليها ولا غينقص لك النقط. لا دات ديميسيون، لا دات ديكريتور دو لا لتر، امتى كتبتي لا لتر. لا دات ديما كتكون من لو جور لو موا اي لاني، النهار والشهر والسنه. اليوم راه عندي انا لو 4 موا ديسمبر، بويسك قربوا لي زيكزام داكشي علاش اضطريت انا نعطي المنهجيه. تقدر تكتب ديسمبر كامله ولا دير 12 لو موا 12 2020. حنا مقبلين ان شاء الله باش ندوزو للسنه المواليه وكنتمناوها تكون سنه مليئه بالافراح والمسرات والنجاح لكم ان شاء الله. ندوزو دابا المعطى الثاني، لي كوردوني دو ليميتور. لي كوردوني دو ليميتور هنا ما قاليش تو ايكري انت، قال لي فوز ايكريفي، يعني انا ومي شيخ زامي ولا مي كاماراد دو كلاس، الاصدقاء ديال القسم ديالك. تقدر تكتب هنا سميتك وكنيتك باش نورمالمون يعني هذا
تقول بان انت راه هو المكلف، حيت راه نتوما جروب ديال لي زاليف، ولكن ما يمكنش هما يديكم كاملين غديروا من 30 حتى 100 كلشي غيدير السيلو بحال يكسب، واحد اللي غادي يكسب. دونك تقدر تكتب سميتك وكنيتك، دونك انت هو ليميتر سميتك وكنيتك اون ماجيسكول سيل فو بلي. هنا غادي نقول بانني انا كنوب على التلاميذ ديال الثالثه الفلانيه مثلا. غادي نقول مثلا ديليغي، هاد ديليغي بالنسبه الى كنت انا دري غادي نكتب او اكسون، الا كنت بنت سيل فو بلي زيدوا هاد الاو. الدراري ما ديرش هاد الاو بين قوسين يعتبرك ناقل، دونك هاد الاو يزيدوها لي في باش تولي ديليغي افيك او اكسون او دو كوليج. تقدر تكتب السميه ديال الكوليج ديالك، اولا تقدر تقول ديليغي دو لا تخوازيام ونديرو الثالثه 4 ولا الثالثه 10 اكسيتيرا. هنا كندير النيميرو دو تيليفون، يعني حيت انت ملي غتبغي تطلب لوطوريزاسيون غتسنى لا ريبونس ديال لو ديريكتور، سوا غتكون فافورابل اولا ديفافورابل. الجواب ديالو يا اما غيقول لك وي اولا نو، il va accepter ou bien il va refuser votre autorisation. donc كتكتب لو نيميرو تيليفون comme moyen pour te contacter باش يعيط لك اكسيتيرا. انا ندير 06 ندير واحد الرقم، وهنايا غادي ندير ايميل وندير شي حاجه @gmail.com. راه ماشي بالضروره تعطي هادشي صح، مي لو نون اي لو برينو هادشي راه خصك تكتبو، سي اوبليغاتوار. هاد لو نيميرو تيليفون و الايميل كنديرهم غير في لا ليتر دو دوموند دوتوريزاسيون، في لا ليتر دانفيتاسيون ماشي اوبليغاتوار، لا ليتر دو ريميرسيمون ماشي اوبليغاتوار، ماشي بحال هكا. دوز دابا لي كوردوني ديستيناتير ديما كنديرو الى السيد ولا السيده. علاش انا خليتها خاويه؟ حيت يقدر يقول لك اكريفي لا ليتر ا لا ديريكتريس، عندكم مديره في المدرسه دونك انا تقول ا مدام لا ديريكتريس. تما قالوا لنا في السوجي اكريفي لا ليتر او ديريكتور، دونك نقولوا ماشي او ديريكتور نيشان، نقولوا ا مسيو لو ديريكتور. جو دوا بارلي افيك بوليتيس باحترام، ا مسيو لو ديريكتور مدير ديال اش انا قال لك ديال المؤسسه ديالك. دونك كتقول دو كوليج وتكتب السميه ديال الاعداديه ديالك والادريس. غادي دير هنايا غير المدينه، غابه ولا صالح ولا هذا، غالبا المدينه اللي درتي هنا هي اللي غادي دير هنا بوين. دوز دابا لوبجي. انا مادام قال لي في السوجي اكريفي لا ليتر بور دوموندي اون اوتوريزاسيون، لوبجي غندير دوموند دوتوريزاسيون ماشي لا ليتر دو دوموند دوتوريزاسيون. كنحيد لا ليتر، اوبجي هي الموضوع علاش تكون كتكلم هاد لا ليتر دوموند دوتوريزاسيون طالب الاذن. انا تكلمت مع المدير ديالي دونك ماسكولا، ما نديرش مدام، غادي ندير مسيو. هذا كمثال، الا كانت مديره غتقول مدام، ولا تقدر تقول مسيو لو ديريكتور ولا مدام لا ديريكتريس. هذه كتسمى لا فورمول دابيل، الجمله الافتتاحيه قبل ما نبدا لو كور. بالنسبه لو كور عطيتكم واحد المقدمه ولا واحد التقديم ولا واحد الفورمول داتاك اللي تقدر تستعملها في اي ليتر دو دوموند دوتوريزاسيون وصحيحه 100% وغتربح بها لي نوت. J'ai l'honneur de vous écrire cette lettre. أتشرف أن أكتب لكم هذه الرسالة vous de politesse pour solliciter votre autorisation de لطلب إذنكم من أجل. donc solliciter تقدر تعوضها بلو فيرب demander، نقدروا نقولوا aussi pour demander votre autorisation de. رجع معايا للسوجي، أنت علاش بغيتي نورمالمون l'autorisation ديالاش؟ l'autorisation رجع معايا قال لك vous avez décidé d'organiser des activités sportives dans votre établissement. تحيد داك vous avez décidé وتاخذ هذيك d'organiser. دونك هنايا بغيتي تاخذ اذن باش تنظم d'organiser. دونك هنايا غادي نكمل من السوجي، كنطلبوا منكم الاذن باش ننظموا كوا. شنو قال لي d'organiser كوا؟ des activités sportives. تاخذ هذاك الشيء كيف ما هو من السوجي، des activités sportives أنشطة رياضية دون غتقولوا في المؤسسة ديالكم ولا في المؤسسة ديالنا، يعني دابا انت وصحابك والمدير راه المؤسسة ديالكم كاملة. دونك غنقولوا نوتر دو نوتر ايتابليسمون. فوالا. وشنو هنا بالضروره انت محتاج؟ فوالا بغيتي تنظم هذه الانشطه الرياضيه وهذا المدير باش يقدر يساعدك قال لك في السوجي اوتيليزي لي تيران دو ليتابليسمون. داكشي علاش نتوما محتاجين تستعملوا ولا تستغلوا داك التيرانات ديال السبور. دونك هنا غتقول له pour solliciter votre autorisation d'organiser des activités sportives dans votre ou dans notre établissement. Voilà. Et on a
ولا غتقول له ونحن نحتاج et nous avons besoin avoir besoin كنقول j'ai besoin de quelque chose انا محتاج لشي حاجه nous avons besoin de quoi d'utiliser اننا نستغلوا ou bien d'exploiter quoi d'utiliser les terrains داير خديتها من sujet les terrains de sport فوالا وانت راه درتي واحد الفقره رائعه ودخلتي لا فراز اللي عطيتك دخلتي عليها داكشي اللي عندك في نص الموضوع كنكمل هذا الشيء دابا اللي درتو بالكحل ما كيتبدلش فو تروفري سي جوان لا ليست تقدر هذه الجمله تقدر تستعملها تقدر لا تقدر تقولوا بان غادي تلقاو مع لا ليتر انكلو يعني سي جوان مع هاد لا ليتر واحد الورقه اخرى نقولوا مثلا لا ليست حيتاش انت كتبتي الرساله لك المدير انت وصحابك غتقولوا مثلا راه كاينه مع الرساله واحد الورقه فيها السميات ديال كاع الناس اللي مشاركين دونك فو تروفري سي جوان لا ليست دي بيرسون او لا دي زيليف كي فون اللي غادي كي فون بارتيسيبي اللي غيشاركوا في هذا الحدث كي فون بارتيسيبي ا سيت ايفينمون سبورتيف او لا كولتوريل الرياضي او لا الثقافي مزيان هاد الجمله ديما كتبها في الاخر ختم بها لو كور ديالك جو ريست ا فوتر ديسبوزيسيون انا راه الاشاره ديالكم بور توت انفورماسيون كومبليمونتير من اجل اي معلومات تكميليه يعني انا راه الاشاره ديالكم سيدي المدير عطيتكم الموضوع بصفه عامه الا بغيتي quelques détails ou là quelques informations vous pouvez me contacter sur le numéro ou là envoyez-moi un mail et je vais vous répondre غادي نجاوبكم par la suite كنجي كنكتب une formule de politesse هاد la formule de politesse بصفه عامه كنستعملوها في la lettre de demande d'autorisation en attendant une réponse favorable de votre part في انتظار واحد الجواب ايجابي من طرفكم سيدي المدير veuillez agréer الا كان مدير غتقول هنا monsieur ولا كانت مديره غتقول مدام متفقين l'expression de ma plus haute considération احترامي وتقديري سميتك وكنيتك اللي كتبتي هنا سي اوبليغاتوار تعاود تكتبهم هنا وهذه كتسمى لا سيناتور دونك كنكتب لو برينون اي لو نون في لا ليتر بيرسونيل اللي كنكتبوها للاصدقاء كنكتبوا في السيناتور غير لو برينون donc la lettre conventionnelle ou la lettre de demande d'autorisation n'oubliez pas de mentionner votre nom et votre prénom et ندير واحد لو كادر باش نفركس هاد لا ليتر هادي تبان حتى هي مزيانه واتيرون والمصحح ان شاء الله ما غيلقى فين يدير السيل الاحمر وغيعطيك لي بوين ديال كاملين كنتمنى الشرح يكون نال اعجابكم والطريقه ديال لا برودكسيون اكري تكون نفعتكم كنتمنى تهبط دابا دير لايك للفيديو ولا ما اشتركتيش في القناه اشترك فيها دابا وعافاكم بارطاجيو لي هاد الفيديو هادي مع صحابكم كو سوا الناس اللي دايرين التاسعه ليبر اولا الناس اللي نورمالمون كيقراو معكم في لا كلاس انا عارف بان تقدروا تكونوا دوزتوا فيها فرض ولكن راه مازال تابعكم ليكزامان لوكال اللي كيكون عليه 8 ديال النقاط وهذه كتحت بزاف في ليكزامان كنتمنى لكم التوفيق très bonne chance et prenez soin de vous à très bientôt